Aujourd'hui, on va voir exercice 6. On a la fonction f de x périodique de période de pi, donc direct L égale à pi. F de x égale x fois p moins x, tel que x appartient à l'intervalle 0p. La première question, on démontrait que f est de classe C1 et montrer que f est de classe C2 par morceau. Ok. غادي نتراسي هاد لا فونكسيون. إلا تراسيت هاد لا فونكسيون هي هادي P de P moins P par exemple. المهم في حالة أنه إلا عوضت فيها زيرو غادي نطيح زيرو، حيتاش غادي نتراسي هاد لا فونكسيون غير في هاد الانترفال زيرو بي. إلا عوضت فيها بي تعطيني زيرو، يعني غتجيني هنا. إلا عوضت فيها بي سير دو، إلا عوضت فيها بي سير دو تعطيني هي بي سير دو، تعطيني هي بي كاري سير 4. نحاول ما أمكن بي كاري سير 4 moins p carré sur 4. Ok. غتجي مهم بشكل تقريبي هكا. مادام ان لا فونكسيون عطاورينا بلي لا فونكسيون امبير، حيت ديجا تعطات في المعطيات ايتي فونكسيون امبير. مادام انه امبير دونك ندير لا سيميتري بارابور لاكس او بيان بارابور ا لوريجين. دونك غتجي هكا. Etc. Donc, il éclaire la fonction et continue sur R. مزيان؟ مادام انه عطارينا لا فونكسيون لا فونكسيون اف امبير، دونك الا درت ليها اف بريم ديالها تكون لا فونكسيون بير. دونك اف دو اكس égale x fois pi moins x carré. Donc f' égale pi moins 2x. حتى هي كيلكو سوا كي سابارتي لانترفال 0 بي. غنتراسي دابا f'. Pi de pi moins pi moins 2pi. إلا عطيت ليها زيرو غتجيني في بي، نحط بي هنا موان بي هنا. إلا عوضت فيها زيرو تجيني في بي، ها هي. إلا عطيت ليها بي سير دو، بي سير دو غتجيني في زيرو.
إلا عطيت ليها بي تجيني في موان بي، يعني تجيني في هاد البلاصة. دونك بعد ما نروح حيت غادي نتراسيو غير في لانترفال 0 بي. بعد ما نروح لا فونكسيون اف امبير دونك اف بريمي بير دونك تجي هكا حيت دابا نديرو لا سيميتري بارابور لاكس إيكغيك. هادي هي لا فونكسيون اللي غادي نلقاو. المهم الا بغيت نزيد مازال نزيد ماشي مشكل. ها دونك إلي كلير عاوتاني نفس الشيء. لا فونكسيون اف بريم اي كونتينيو سور ار. f prime est continu sur R. Donc, alors, f est de classe C1 par morceau. Ah, C1 sur R. Ou bien, نقولوا بلي f هي appartient C1 sur R. سواء كتبوها نلخصو فيها يعني f appartient C1 sur R يعني f est de classe C1 par sur R. دابا ديمونطرينا بلي f est de classe C1. دابا غادي نديمونطريو بلي f est de classe C2 par morceau. دونك عندي لا فونكسيون f prime f prime لقيناها بير ياك. دونك f seconde غتولي امبير. وعندي لا فونكسيون f prime égale pi moins 2x. Donc f seconde égale moins 2. الله مزيان. دابا غادي نتراسيو f seconde. pi de pi moins pi moins 2p. تحت هنا moins 2 1 2 هنا moins 2 هنا. دابا هاد لا فونكسيون كيلكو سوا حيت دابا غادي نتراسيو غير في لانترفال 0 بي. باش نتراسيو في لانترفال 0 بي راه كتعطيني moins 2. ها هي moins 2. ها إلا مادام أنه لا فونكسيون امبير دونك غتكون لا سيميتري بارابور لوريجين غتجيني في هاد البلاصة. نفس الشي عاوتاني. المهم هادي هي لا فونكسيون f seconde. دونك إلي كلير هاد لا فونكسيون ني با كونتيني سور R. علاش؟ لأن كاين لي بوان ديسكونتيني. شوف كاين لي بوان ديسكونتيني هنا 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 هادو هما لي بوان ديسكونتيني. دونك f seconde est continue par morceau. Sur R. Donc, d'où f est de classe C2 par morceau. Par morceau. صافي دابا بينت بلي لا فونكسيون f est de classe C2 par morceau. غادي نشوفو لا كيسيون بي. اصلا عندنا لا فونكسيون ديجا ديمونطرينا بلي f est de classe C1 sur R. Donc madame انه f est de classe C1 sur R يعني f est continu et f est de classe C1 par morceau. Donc
Donc f et vérifier les conditions de théorème de Dirichlet. Donc direct, la série de Fourier associé f égale la fonction f de x. D'abord, c'est la série de Fourier associé f. Maintenant, la fonction f impair, donc direct an égale à 0. هذه quel que soit n appartient à n. D'abord, quand il y a vrai Bn égale 1 sur pi intégralement pi jusqu'à pi f de x. F de x fois sinus n fois x. Bon, on a la fonction f de x, mais f est une fonction impaire, تولي هي 2 sur pi intégrale 0 tel pi f de x هي x fois pi moins x fois sinus n fois x دي دو x. هنا باش نحسب هادي نديرو انتيغرال بار بارتي. المهم بلا ما نزيد عاد نحسب ديريكت نلقى بلي بي ان ايكال. المهم ديجا كنت حسبتها هنا. المهم نلقاو بي ان ايكال 4 sur pi fois n à la puissance 3 1 moins à la puissance n. هنا إلا لاحظتوا بالنسبة لدوك لي سوم اللي عطاونا ديك لو سوم فيهم لوكا، يعني لوكا ديال بير ولوكا ديال امبير. حتى هنا غادي نخدم لوكا ديال بير و امبير. سي ان بير، دونك إلا كانت ان بير غتولي بي دو ان ايكال. هنا غادي نعوض بالنومبر بير تعطيني هذه هي 1 مع هذه ما تعطيني 0. سي ان اي امبير مباشرة تولي بي دو زان بليس 1 ايكال تعطيني هذه 8 sur pi fois 2 1 plus 1 la puissance 3. دابا لا سيري دو فورير اسوسيي اف هذه اللي غادي تنفعنا. دونك لا سيري دو فورير اسوسيي اف اللي هي ايكال لا فونكسيون اف دو اكس ايكال لا سوم n supérieur égal à 1 bn هي 8 sur pi fois 2 1 plus 1 la puissance 3 fois sinus fois 2 n plus 1 fois x. مزيان، هذه هي لا سيري دو فورير اسوسيي اف. دابا سالينا لا كيسيون بي، ولكن في لا كيسيون بي قالوا لنا نحسبوا لا سوم. غادي نحسبوا ديك لا سوم. عطاونا لا سوم ديالاش. المهم رانيش عارف اش من لا سوم اللي غادي نحسب. المهم في لوكا مادام انه عطاونا سينيس هنا فيها 2 زائد بلس 1 في اكس، هنا خصنا نحط بي سيغ 2. نشوفوها معليش. الا حطيت سينيس 2 بلس 1 فوا بي سيغ 2 تعطيني هي سينيس ان فوا بي بلس بي سيغ 2. هذه غادي تحت كوسينيس هي موان 0 بويسونس ان. وي نحط ان اكس ايكال بي سيغ 2. نعود هذه بي سيغ 2 تعطيني هي لا سوم ان سيبيريور ايكال ا 1 8 fois moins 0 puissance 1 sur pi fois 2n plus 1 à la puissance 3 égale. أصلا عندنا لا فونكسيون f de x هي هذه إيكال x fois pi moins x. دابا غادي نعوض فيها pi sur 2 تعطيني هي غادي نعوض فيها pi sur 2. هذه تعطيني 1 moins pi sur 2 هي pi sur 2 fois pi sur 2 هي pi carré sur 4. صافي نحسبها هذه هنا. نخرج هاد 8 تجي فوا هي بي sur 8 égal بي la puissance 3 sur 32. هذه هي لا سوم الأولى. غنحسبو لا كيستيون سي.
دابا غادي نشوفو لا كيسيو سي. لا كيسيو سي غادي نطبق ليغاليتي دو بارسوفال. المهم ديريكت دابخي هاد ليغاليتي دو بارسوفال عندي فيه غير بي غادي نخدم بهاد لوكال. هنا خدمت بلوكال ديال ان امبير، مادام انا خدمت بلوكال ديال ان امبير راه من حقي ناخد هنا زيرو. عرفتو علاش؟ حيتاش اصلا النومبر امبير الا عوضت هنا 2 زائد بليس 1 مع ديك 1 غتسامبليفي تبقى ليا 1 سيبيريور ايكال زيرو. حتى هنا في هاد لوكال يعني 1 سيبيريور ايكال زيرو. اوكي مزيان. دابا هنا غادي نطبق ليغاليتي دو بارسوفال. ليغاليتي دو بارسوفال غادي نخدمو بهاد لوكال، يعني لوكال ديال ان بيغ وصافي، حيتاش اصلا في لوكال ديال بيغ عطاتنا 0 بي 1 واصلا ا ان راها ايكال زيرو، ديجا لقينا ايكال زيرو. اوكي المهم هي لا سوم ان سيبيريور ايكال زيرو بي ان كاري، هادي تعطينا 64 sur pi carré fois 2 plus 1 à la puissance 6 égale 1 sur pi intégrale moins pi jusqu'à pi, la valeur absolue f de x carré d de x égale 1 sur pi intégrale moins pi jusqu'à pi. كاين لا فونكسيون، عندنا لا فونكسيون امبير، مادام انه امبير حيد ندير هنا زيرو خرج 2. المهم لا فونكسيون هي x fois p moins x tout au carré d de x égale 2 sur pi. نحسبو لا بريميتي ديال هادي. المهم ما علينا، 0 حتى بي هادي تعطينا هي x carré fois pi carré moins 2 px plus x carré égale 2 sur pi, 0 حتى pi x carré fois pi carré moins 2 px à la puissance 3 plus x à la puissance 4. Donc direct غادي نخرج ديك لا somme n supérieur ou égal à 0, 1 sur 2 plus 1 à la puissance 6 égale. المهم ديريكت بلا نعوضوه في هادي غادي نلقاو بي à la puissance 6 sur 960. غادي نحسبو لا الصوم الثانية. نحسبو لا الصوم n supérieur ou égal à 1 1 sur 1 à la puissance 6. هنا غادي نخدمو بلوكا بيغ بليس لوكا ديال امبير n égale n supérieur ou égal à 1 ديال لوكا ديال بيغ هي 1 sur 2 زائد à la puissance 6 بليس لوكا ديال امبير هي 1 supérieur ou égal à 0 1 sur 2 plus 1 à la puissance 6. هذه هي تعطيني 1 sur 64. La somme n supérieure ou égale à 1 1 sur 1 à la puissance 6 plus هذه ديجا لقيتها هي pi à la puissance 6 sur 960. دونك نخرج لا somme هذه غادي نجيبها هنا تولي ديريكت n supérieur ou égal à 1 1 sur n à la puissance 6 égale pi à la puissance 6 sur 945. علاش هادو ديجا حسبتهم داكشي علاش ما غاديش نحسب لكم يعني كالكولاتريس ديريكت حيتاش ديجا خدمتهم وكنت عاقل عليهم. غادي نلقاو بي على بيسونس 6 الا ما درتش شي غلط هنا. المهم هادشي اللي كاين في هاد ليكزيرسيس وكنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. باي.